السلام عليكم. تخيلوا معاي انه في وسط عالم مليان العاب الرعب ظهرت لعبة هزت ارجاء هذا العالم. لعبة مش زي اي لعبة ابدا. لعبة كان فيها كل شيء، قصة معقدة، اجواء غامضة، ومخلوقات ما بتطلع الا في كوابيسك. هاي الايقونة اسمها ذا ايفل وذن او الشر في الداخل. هاي التحفة اخذتنا في رحلة مرعبة لعالم غير واقعي، عالم مليان ضلال واسرار. لكن مع كل هاي الاثارة وهاي الجودة العالية في اشي غريب صار. اللعبة هاي اختفت وحتى بطلنا نسمع عنها أخبار. خليك مع المقطع للآخر ولا تنسى الإعجاب والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات. كل شيء بدأ مع شينجي ميكامي، المبدع خلف سلسلة ريزيدنت ايفل، اللي كان أحد الأسباب الرئيسية في صناعة ألعاب الرعب الحديثة. مع نجاح ريزيدنت ايفل كان في توقعات عالية من اللاعبين إنه يبتكر شيء جديد ومميز، وبالفعل في عام 2014 ظهر وجايب معه ذا ايفل وذن، وكانت مفاجأة انعرفت بجوها النفسي المظلم والعميق، وأسلوب لعب متقن بيعكس فكرة البقاء على قيد الحياة وسط عالم مليان بالخطر. طيب إيش ميز هاي اللعبة عن غيرها؟ اللعبة قدمت لنا مزيج من الإثارة والتوتر، وهالإشي اللي عمله شينجي ميكامي كان ذكي جدا، لأنه جمع بين الرعب النفسي والتصوير الواقعي بشكل بخليك تشعر وكأنك في كابوس حي. المخلوقات في اللعبة ما كانت مجرد وحوش عادية، بل كانت بتمثل أكثر من هيك. كل واحد منهم كان بيحمل قصة، وما كانوا مجرد تهديد لحياتك في اللعبة بقدر ما كانوا يخلوا قلبك يدق بسرعة في كل لحظة. No, not that way. Losing our minds. There's something wrong with this He place. wants out! This is my will. بالنسبة للقصة كانت محبوكة بشكل معقد. البطل سباستيان كاستيلانو كان شرطي بيحاول يكتشف ايش اللي صار في حادثة قتل جماعي داخل مستشفى بيكون للأمراض العقلية، واللي اكتشفه خلال رحلته كان أكبر من كل شيء كان يتوقعه. بعد نجاح الجزء الأول من اللعبة تم إصدار الجزء الثاني من اللعبة في عام 2017، وكان أكثر تفصيل وأعطى للاعبين عالم أكبر وأوسع للاستكشاف. القصة تطورت بشكل رهيب وطوروا الرسومات بشكل كبير، بالإضافة بأنهم زينوها بنظام قتال مختلف عن الجزء الأول، يعني كان في تحسينات كثيرة. لكن مع كل هاي التحسينات للأسف اللعبة ما أخذت النجاح المتوقع. الآن بنقدر نطرح السؤال الكبير: ليش ذا ايفل وذن اختفت رغم إنها كانت بتملك كل العوامل اللي بتخليها تظل في الذاكرة؟ الجزء الأول حصل على مبيعات عالية وكان فيه إشادات من النقاد، لكن المشكلة كانت في التسويق. اللعبة ما أخذت الإضاءة الإعلامية اللي كانت بتحتاجها. أما الجزء الثاني رغم أنه أضاف المزيد من العمق والابتكار، لكنه صدر بوقت كانت فيه ألعاب رعب ثانية مثل Resident Evil 7 و Outlast 2، وكانت الأضواء مسلطة عليهم، والشركات الكبيرة كانت تركز على ألعاب ضخمة مثل The Last of Us و Uncharted، الأمر اللي خلى The Evil Within تتراجع بسرعة. طيب شو بخصوص مستقبل ذا ايفل وذن؟ هذا السؤال اللي بظل ينطرح من الجميع، وهل راح نشوف جزء ثالث ولا لا؟ في الحقيقة رغم الصمت الكبير حول اللعبة، لكن في إشاعات وتلميحات عن نية العودة إلها، خاصة مع استمرار نجاح ألعاب الرعب الحديثة. فهل راح نشوف جزء ثالث أو إعادة إحياء للشخصيات والعالم المظلم؟ لغاية الآن ما حدا عارف، ممكن وممكن لا، لكن الأمل عند عشاق اللعبة ما زال موجود. في نهاية المقطع احكي لنا، هل عندك الرغبة انه ذا ايفل وذن ترجع للساحة؟ وباعتقادك هل تستحق فرصة ثانية؟ شاركونا آرائكم في التعليقات، وإذا عجبتكم الحلقة لا تنسوا اللايك والاشتراك. شكرا لمتابعتكم ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.